إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى وأنا اخترتك فاستمع لما
الله أكبر. ما شاء الله. قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكل عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. ما شاء الله. قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. لنريك من آياتنا الكبرى اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى لا إله إلا الله
ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. ما شاء الله. علمنا أيها الأستاذ ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. ما شاء الله. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. صلوا على النبي. ورفعنا لك ذكرك. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله. فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وزد